لعندك على انتين البيت. بدك ليش ليه تجتمعي انت وامي علي يعني؟ ايه ولا مرة اخذني، بتستحي فيي؟ في كريبوي عندهم vegan burger لإلك للي بدهم. ما انا ما خصني بال vegan. لك يا عمي يعني هذا، لك يا عمي هذا ال gluten gluten free بدري ايش انه. بيفقسوني، بقول لهم انه مدري sorry ايش انه. عندكم شي gluten free؟ بيقولوا لي لل vegans اليوم ما عنا vegan bread. مين قال لك جلوتين free؟ لا لا سالتهم انه ليه بده يكون في شيء اسمه vegan bread؟ ليه بده يكون في شيء اسمه vegan bread؟ هيدا سؤالي لك، vegan bread. يلا order call، I want الشكوى والهيدا صندوق الشكوات والتعديلات، دق لهم وحطهم speaker phone وبدي احكي يا معهم. عمي لا. قولوا كريبوي. Bonjour، بدي اسالك عندكم شيء gluten free bread؟ اكيد. اكيد. بس bun burger. ايه perfect، هي المطلوب. طيب thank you، بس هذا السؤال. كلام علينا. Thank you, thank شو you. باي offer باي برجر؟ Thank you. لا بحيلا بحيلا وحده، bye. حيلا وحده. في عندي برجر اسمه gluten free. Okay. لحظه، في برجر اسمه gluten free؟ ما شفناها على المنيو. ما هي مش على المنيو. طيب يلا عظيم. ليش؟ Thank you. ليش مش على المنيو؟ Bye. ليش منا على المنيو؟ خلص خلص. ليش منا على المنيو؟ ليش؟ كيف نوقف كيف نروح هيك؟ Almost die. بكره رايحة السيارة على الجراج. لانك مكسرة لانه انت ملكوشتي لي اياها. ما في مرة برجع بس تاخذي انت السيارة تكزدري فيها تروحي هيدا غير ما بتجي منطقة. كلها مرة واحدة اخذتها. اثنين. جربت بيعها ثلاثة. بال black market، ما حدا حبها، ما حدا اخذها. قلت لهم طب $5، كيف تحب تدفع؟ كاش؟ لا تقولوا عني وقح، بس جاي اسالكم شو عم تاكلوا لعندهم. Sorry، شو وين رايحين؟ لهون. كافي. شو بدكم تاكلوا؟ Bruce Lee burger وهي gluten free burger. تفضل. لا بس هيك حبيت اسالكم شو عم تاكلوا. ولا يهمك، bye. He's amazing. Bye. Do you know him? Yes. Ah, I thought you didn't. وبيحضر ال show، he's a fan. حبيت انه فكرت في stranger اخترق هيك ال intimacy تبعنا دغري. Yo قالت لي 10 15 minutes. Guys، نحن usually ما بنروح ناكل ب big franchise places. Usually it's always street food. A while ago كريبوي نزلوا منيو جديد، عمل له هيك buzz والعالم كثير حكيت عنه، فقلنا انا وستاف انه let's go try كريبوي. انا طلبت ال vegan burger لانه gluten free كمان. هو ال vegan burger مكتوب بال menu و it's gluten free burger. ليه؟ لانه I found it more interesting. مش معقول الحياة شو حلوة. انت على شو كنت عم تتمسخر بشكل اليوم؟ مش على ال boots؟ اجتني بيعتون في مدام نزلت من طابق الفوقاني تتسألني من وين بوتيني. كريبوي start off with ما اطيبها. Guys، هيك مضيع بروس لي. لا بتسأل هن كاتبين عليها. بتعرف انه هاي نكتة كثير مهضومة بس لو ما انت قلتها. كثير مهضومة مضيع بروس لي. انا قلتها، ما تضحكي لي الي. تيا باتشيكا. Guys, the Bruce Lee burger. كل صور كزدورة guys. طيب. جاش copy paste فيهم كلهم. وانا شر هيك عيني وبزقة جورج مثل لبنان. Guys, it's so good. Pulled meat, pulled هيدا, it's amazing. It's so good, it's so juicy. ال Asian sauce فيها هيك hint, a pinch of spice بس مش كتير. فيها كتير جبنة، فيها كبيس، فيها crispy noodles. أنا personally قلت إنه ما رح يكون لهم، قلت ما رح يكون لهم أي إفادة. ال bun كتير طيبة، أنا كتير بحب كريبويز bun. Personally كتير can't feel the tomato and the pickles. ال garlic mayo مع ال Asian sauce مع ال cheese combination مخيفة. أنا ما كنت بتوقع بحياتي أقول هالشي. أنا حدا بتروق لحمة، ما عندي مشكلة. كتير طيب ال vegan burger. اللي ما بيفكر انه هاي gluten free bun ما بيعرف انه. طب شهيتيني هلا بدي اكدش. لا ما فيك تكدش. بدي اكدش. لا ما بحب يتصنف انه ال gluten free اللي رح ياكل gluten free يعني لازم يحس انه هو عم بياكل شيء شنيع و healthy ومنشله منه ال fat وبنعمل له اياها vegan وبنعمل له اياها عادي، بس gluten free وتكون طعمتها برجر بفش الخلق طبيعي. كاتشب شي chili paste. Guys عن جد what I really liked about the Bruce Lee burger هو قديش كريبوي as a big chain عم تعمل هيدا ال effort. I think they add، عم يعملوا that extra effort قد ما صار عم تفتح niche burger places ببيروت وبيبقوا specialized in 2 3 burgers. عن جد Crepaway مش انه هيدا قعدوا على عرشهم انه يلا وكل العالم تجي على Crepaway. ما استطعمت بالخضره، يمكن فيها خس وما بعرف. اذا شلنا ال Asian sauce وال beef لحالهم لفيناهم بساندويش عربي يمكن هيدا رح يكون كتير طيب. I'm that passionate about انه فرحت لك انا قد ما كثير عن جد برافو. شعلكم ال bun gluten free بتجي ناشفة شوي، البرجر super juicy، فيه guacamole، spicy paste من تحت، pickles، onions، the patty اللي هي ما فيها لحمه اللي هي quinoa و chickpeas كثير طيبة، كينوا وحمص مش معقول، مش فلافل ايش شوي البرجر. Crepaway حقه 22000، شيلوا منه 4000 اللي هن ال fries وال ايه. بس لا ما بتجي بتاكل برجر لحاله، بتاخذ معه fries و drink و side salad او انه fries بس. فعم تاكلوا meal ب 21000. بدنا gluten free fries. Crepaway اذا عم تسمعوا please try to take it into consideration، لانه حرام محرومة هالبنت من fries طيبين. من عريس كمان، اذا عندكم هال option عريس و fries. بنحبكم وبس. في next. بس مسحت فيها اجري. بينفع فيها السيارة. مسحت فيها اجري، مسحت فيها اجري.